لو قلت لك في حاجة بسيطة جدا مش هتكلفك فلوس ولا مجهود، لكن ممكن تغير حياتك بالكامل. حاجة بتقلل توترك، تزود تركيزك، تخلي دماغك أهدى. كل ده بحركة واحدة بس، إنك تسكت. أهلا بيكم. عمرك فكرت إن الصمت ممكن يكون أصعب من الضوضاء؟ جرب كده تقعد في هدوء تام، هتحس إن دماغك بدأت تنطق بأفكار ملهاش نهاية. في الحلقة دي هنتكلم عن 7 فوائد قوية للصمت، وإزاي ممكن يكون المفتاح لحياة أهدى، صحة نفسية أقوى. يلا بينا. أول فايدة إن الصمت بيريح المخ. تعرف ان دماغك شغاله 24 ساعه حتى وانت نايم؟ الضغط العصبي، الدوشه اللي حوالينا، والمعلومات اللي بتجيلنا من كل حته، كل ده بيحمل مخك فوق طاقته. تخيل انك بتشغل اغنيه باعلى صوت، الصوت بيبقى مشوش ومتداخل، صح؟ نفس الفكره بتحصل في دماغك. وكمان في دراسه اتعملت اكتشفوا ان الصمت مش بس بيهدي المخ، ده بيساعده ينمو من جديد. يعني ببساطة لما تدي دماغك وقت للراحة بيساعده يشتغل أحسن. وده ياخدنا للفايدة اللي بعدها. الفايدة التانية إن الصمت بيفتح لنا باب الإبداع. حصل معاك قبل كده تبقى بتحاول تلاقي فكرة جديدة بس مخك مش مركز؟ الحل بسيط جدا، اسكت. العلماء والأدباء كلهم كانوا بيعتمدوا على العزلة والتأمل علشان يكتشفوا أفكار جديدة. الصمت مش فراغ، عمره ما كان فراغ. الصمت هو مساحة لأفكارك بتتنفس فيها. والفايدة الثالثة، الصمت بيقلل التوتر والقلق. حسيت قبل كده إن الدنيا بتجري بيك وكل حاجة حواليك عاملة دوشة؟ الحياة أصبحت سباق، ضغط، زحمة، موبايل بيرن، ناس بتتكلم. كل ده بيزود التوتر والقلق من غير ما تحس. بس جرب كده تاخد 5 دقايق بس تقفل فيها كل ده، تقعد في مكان هادي من غير صوت من غير موبايل، وهتلاحظ الفرق بنفسك. في دراسات أكدت إن الصمت بيقلل هرمونات التوتر زي الكورتيزول، وبيزود هرمونات الراحة اللي بتساعدك تحس بهدوء نفسي. الفايدة الرابعة إن الصمت بيزود وعيك بنفسك. احنا بنسمع كل حاجة، أصوات كتير من حوالينا، بس هل بنسمع نفسنا؟ لما تعيش حالة الصمت هتبتدي تفهم مشاعرك أكتر، وهتعرف إزاي تتعامل مع نفسك بوعي أكتر. والفايدة الخامسة، الصمت بيحسن علاقتك بالناس. كم مرة كنت بتتكلم مع حد وحسيت إنه مش بيسمعك بجد؟ إحنا دايما فاكرين إننا لازم نرد، لازم نتكلم، لازم نثبت وجودنا. بس الحقيقة إن أقوى العلاقات بتتبني بالصمت اللي بيقول أنا سامعك، أنا فاهمك، أنا مهتم بجد. وده من أهم علامات الذكاء العاطفي زي ما ذكرنا قبل كده. الاستماع الفعال بيخلق روابط أقوى بين الناس، لأنك لما تدي مساحة لحد يعبر عن نفسه بيحس معاك بالأمان، بالاهتمام وبالثقة. جرب في المرة الجاية لما حد يحكي لك حاجة تبطل تفكر في ردك وتسكت وتسمع، وهتشوف الفرق بنفسك. فايدة الستة، الصمت بيساعدك تاخد قرارات صح. كم مرة خدت قرار متسرع وبعدها قلت يا ريتني كنت فكرت شوية؟ احنا عايشين في عالم كله سرعة، قرارات على السريع، اختيارات في ثواني، وكأننا لازم نرد او نختار فورا. بس الحقيقة القرارات الصح بتتولد في لحظات الصمت. العلم بيقول ان المخ لما ياخد وقته في التفكير بهدوء بيشتغل بكفاءة اعلى، وده بيخليك تشوف الصورة بوضوح اكتر، بعيد عن التسرع والاندفاع. المرة الجاية اللي هتكون فيها قدام قرار مهم، بدل ما تتصرف بسرعة جرب تسكت لحظة، تاخد نفس وتفكر، وهتشوف بنفسك ازاي الصمت هيخليك تختار صح. وفي النهاية التحدي ده ليك، تقدر تقعد 10 دقايق بدون ما تشغل نفسك بأي شيء وهتشوف الفرق. شاركونا التعليقات.